ça, c'est un la. Bref, elle va croire qu'il y a des lits qui sont sortis du commissariat pour arrêter des bandits qui ont attaqué une banque. L'écureuil vit dans les arbres et a mangé des noisettes. Oula, السلام عليكم، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا ما عنده حتى علاقه لا بدار لا بترتيب لا بتنظيم لا بحيال ديال التنظيف. اليوم عنده علاقه بوليداتنا. الامهات كلهم كيديروا ما في جهدهم باش انهم يعاونوا وليداتهم على انهم يكتسبوا اللغه الفرنسيه، باش الوليد ديالك ولا البنيته ديالك يطلعوا كيهضروا بالفرنسي كوغاما، يعني بسلاسه وبطلاقه. كاينين جوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى هو ان الوالدين تيكونوا تيهضروا بطلاقه وتيهضروا في الدار، يعني كتولي لغه مكتسبه عاديه بحال اللي كيهضر حنا بالدارجه وتيهضر بالفرنسي عادي حيت كيسمع بابا وماما تيهضروا بالفرنسي. اي سا نومبيش واخا يكون بحال هكذاك خاصك نتينا تزيد تخدم معاه. وفي الحاله الثانيه اللي تيكون الوالدين سواء عندهم ما عندهمش مع اللغه الفرنسيه، ولكن بيان سور تيبغيو يشوفوا وليداتهم احسن منهم. اليوم جبت لكم الحوايج اللي انا استعملت مع وليداتي الحمد لله واعطوني نتيجه. شفتها في ولدي اللهم لك الحمد، ودابا كنشوفها في بنتي واخا مازال صغيره. اول حاجه نبدا لكم بها هما هاد القصص هادو بلوتو سو سون دي البوم، ماشي قصص حيت ما كيعاودوش شي حاجه. هادو غير كيبينوا الحوايج وسمياتهم. بحال دابا غادي نشوفوا هادي ليماجري دي كولور. هنايا بحال دابا ريغاردي هنايا لو بويسون اي لا فريز سون روج، وهنايا كيبينوا لك ان بويسون اي اون فريز، وبزاف ديال الاشكال. هنايا باغ اكزومبل لي زانيمو دو لا فيرم، هنايا لي زانيمو سوفاج لو كور il y en a d'autres. انا جبت لكم هاد الشيء هادو انا بديت بهم مع ولدي، ودابا راه لا ميم شوز مع بنتي à l'âge de 2 ans. à l'âge de 2 ans يلا كيبداو يقولوا لي بروميير مو. هادوك لي بروميير مو دونك نتوما خصكم تعاونوهم عليهم. الا كل مره بقيتي كتحلي ليه واحد من هاد الكتيبات هادو وتبقاي توريه الكلمه وماشي يعاودها غادي تلقايه اولا ولا يكومونسا ريبيري هاد لي شوز فاسيلمون. يعني بحال دابا يولي يشوفهم غادي يقول لك هذا زيبر هذا ليون هادي اون فاش كوك بلو روج اي انسي دو سويت. انا بديت لهم كل مره كنبدا بان البوم، ومره عاود كنحطو حتى كينساه، وعاود كنجبد ليه واحد اخر. كما قلنا كنبدا لهم بلي زالبوم. وطبيعه الحال التلفازه حتى هي مهمه، ولكن التلفازه بوحدها ما كتعطيش النتيجه ديالها، والكتوبه بوحدهم ما غاديش يعطيو النتيجه ديالهم. يعني خاص واحد لو ميلانج ما بين هاد الشيء بجوجهم. التلفازه ندير لكم عليها موضوع خاص هذاك بوحدو. غادي نوريكم شنو هما القنوات اللي ممكن ديروا لوليداتكم، شنو الرسوم اللي في يوتيوب، شنو الاغاني اللي ممكن ديروا ليهم اللي فيهم الكلمات غادي يفهموهم زوينين وماشي يستوعبوهم ساهلين، ولكن غيش فيهم ان فوكابولير ريش، واحد القاموس لغوي اللي هو غني، يعني ماشي يعاونهم بزاف. دونك كما قلت لكم انا à l'âge de 2 ans في عامين كنبدا بهاد لي زالبوم هادو، ولكن هاد لي زالبوم كيبقاو ليا منموره بزاف. بحال دابا انا بديت معاهم بولدي سالاهم. دابا انا ولدي الى ديجا 5 ans et demi، وبنتي elle vient de faire ses 2 ans. يعني بديت مع بنتي، ولكن حتى ولدي نرجع ليهم بطريقه واحده اخرى. دونك بنتي دابا كنخدم معاها غير لي مو، غير كنحلو اون اوفر ان البوم on essaie de dire هادي c'est une fraise, c'est un poisson, c'est rouge, c'est bleu, c'est jaune et ainsi de suite. مي دابا ولدي هاد لي زالبوم غادي يعاونوه حيت غادي يدوز هو المرحله الثانيه. يعني maintenant il commence à lire et à écrire. Et pour commencer à lire et à écrire
ديجا هما بيان سور ليا بروغرام على ليكول وانا كنخدم معاه بحوايج حدا اخرين. حتى الا بغيتيو ندير لكم على لو بري سكولير و كومون ترافاي افيك فوز انفون، زعما كيفاش يبداو يتعلموا يكتبوا وينطقوا وداكشي كله، قولوها ليا ونديرها لكم. غادي هاد لي مو هادو غادي نديروا ليهم الاناليز ونتعلموا نكتبوهم. يعني الا بدا هويا لو ريبرتوار ديالو ديجا ريش مي لو ريبرتوار اورال، والا حتى اللغوي ها هو عارفهم، والا حتى الكتابي حتى هو عارفو، فالحمد لله مزيان. من بعد عامين من بعد ملي كيولي 3 سنين، يعني كيولي الفهم هكذاك 4 سنين، كنبداو بلي زيستوار. هذا كان لو شوا بيان سور ديال والدي، عارفوا الوليدات فواتور دو بوليس. ما هذا كنشوف دي زالبوم اللي ماشي شي حاجه طويله بزاف وفيهم ديمو اللي زوينين اللي غيش، والطريقه باش انك غادي تخدم معاهم ما تبقاش تقرا ليهم غير عادي وصافي، ما كنقراوش ونساليو حيت ما غاديش تستافد شي حاجه. اولا ليستوار خاص لا ميم ايستوار تقرا بحال دابا او موان اون فوا ولا دو فوا بار سيمين حتى كتحس فريمون راه الوليد عرفها مزيان. بحال دابا هنايا كل مره كتقرا اون فراز كتحاول تبين المعنى ديالها في الصوره. باغ اكزومبل هنايا نقولوا غير هذا لا بروميير: Brice et sa coéquipière Lily sortent du commissariat et sautent dans leur voiture. Brice, هنايا on va montrer c'est Brice, il est dans sa voiture. Brice est dans sa voiture et sa coéquipière, lui c'est Brice et elle c'est sa coéquipière. دابا هنايا انا ما ندخلش في الشرح حيت كاين اللي كيشرح وكاين اللي لا، هي دابا نحاول هي بيديا. Le commissariat et sautent dans leur voiture. Ils sont maintenant dans leur voiture. انا هذه كنقول لكم يعني حاولوا تستغلوا هاد لي زيماج، vous devez les exploiter، توريوهم كل حاجه وهكذا حتى كنبداو نفهموا. وملي كنت كنجي نقرا انا كنجي نشري لي زالبوم سوا دي زالبوم سوا دي زيستوار، كنحاول نشوف لي على فان كيكون فيهم ان بيتي كيستيونير بحال هنايا. Il a lu l'histoire, on a expliqué, apparemment il a compris, et maintenant il y a des histoires. Joue avec Brice. Il commence à poser des questions. Elle a le contenu les cheveux. Par exemple, comment s'appelle la coéquipière de Brice, ou en même temps qu'on خدمو هاد الشيء هذا. حتى في هادو فيهم حتى هما un petit questionnaire derrière. وهنايا غادي ندوزو لوحده اخرين. هذه ليماجري دي تو بوتي، ما تقولوش لا صغارين لا ما كيعرفوش. شوف كيما كيتعلموا كلمات بالدارجه وكيما كيتعلموا كلمات وحده اخرين ممكن يديروا نفس الشيء مع الفرنسي. دونك هنا منها كتوريهم دو بون زابيتود، باغ اكزومبل هنايا في لا بوليتيس، ولا هنايا لي دانجي ديال اللي يمكنهم يكونوا في الدار. Par exemple, ici, jouer avec sa fourchette, ça peut être dangereux. Le contenu est simple, سهل، وعاد لي زيماج كيعاونوك باش انك تشرح ليهم ويفهموا اكثر شنو بغيتي توصل لهم. دونك هادو لي زالبوم، انا هاد لي زالبوم زعما نفعوني بزاف. ندوزو لي جوي، الوليدات كيلعبوا اللهم يلعبوا ويستافدوا ويقراو. بحال دابا هذا كنعيطوا ليه لو بيرو ماجيك، هو سميتو هكذاك ديال فيتك فريمون زوينه، عندها شي حوايج اللي غزالين للوليدات. هاد لو بيرو ماجيك ils apprennent en jouant. غنوريكم هنايا باغ اكزومبل اذا كيفاش كيخدم. Oui, amusons-nous ensemble. Très bien. Donc فيها جوج الحوايج، فيها لو مود ميوزيك ياك، وهذيك حوايج اخرين، وفيها لو مود جو. لا ils vont jouer. باغ اكزومبل كيجي معاه هادو بزاف، كيجيو معاه هاد لي كارت هادو هما 4 وكل وحده فيها دو تيم. باغ اكزومبل هنايا on va commencer par le plus simple. Touche une petite image pour la découvrir. هنايا il suffit d'y toucher. Bouche. La bouche sert à manger. Vous avez vu? Casquette. Une casquette sert à protéger sa tête du soleil. ومن بعد كتلقى Touche une
image pour la découvrir.